السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحلقة التاسعة سأتمود التامة أكرشت كاردي وين أنكالن ويدخت الزغم أهو تقدم أيوب شمت نكو يغلى سق عبد الله يسوع. السلام عليكم جروب السهر نكسرنا وما جانا ولا قون هلان يا نقدغ نشمهد جش الله ورجل وغا سد الجشق من ظهار مرة رجل وغاسيا خلاص يكنا مرة هي النقاش الموضوع كيدق سجل غي صوتيات يعني غاصفر دبا سجل صوتيات يعني جيهن ندو مرة هي تبارك الله كفندس الدنتي هنا يعني ولاغن ورد يقرن الهوية مرة هي هردنا شون دو غردنا سنة ودغس درور ندين فلاسنا كان بأخطانا نغس غير نسار تدورون يا شون وردنا ننظم ما نغرون دونك الخطأ عندنا بان التنظيم انت سندافع الفاتورة نسمارة عسفلات نصح خيرها تزيد يرتيرها الصبر دان ننظم ما نغدا هولان غاس شون داوين يعني ود غير دوري كنا هرت غسل وقوين غافل جوين اتي ندي نتميغا أنا داغا جان موضوعات ويدا رهان الوقف لا دنجن دغ المجتمع نغا سولان دا الصبر الهرة نجوتني فلاس أنا ماس العملية تان التوعية هركوك دا بطيئة يعني وارتقي لا رمضان وارتقي لا استدلو بلا تكفي جد تغسار موضوع جرهن عند المجتمعات ويضنا غير تنتج المؤسسات عند الجامعات المراكز الندوات داني هضاشل الميديا دلي على مسي ولا ني هضاشل مشان تنتج الرجل متخلفين دار الجوانب الجوتنين عسنا كان ورندو بتاري سؤالي من الغض ممكن ماكو فلا صارت من غير ورتنا جا رجلي عسنا كفيتي من نغل وقت. السلام عليكم جروب السهر نديك سرنا وانا هو لقون هلا ندين تويشري ناشل الغد عبد عبد احمد ناصر يوسف بن سنبلال مع السلامة يتكلم فوق مرة يا أفضل دغوان الخليج أو لقوني الغد يا يلاغن النقاش سيتا مرة غسا نصا شيء رضاق فلا سرد دغ الموضوعات ويهراوني نوا ندور هندغ أدجشن الأعضاء غرد نسن ويسركوك رغم متفاعلين دغ الجروب دغ النقاشات شون دغ لان ندسني هنا ودغ إن شاء الله. الموضوع وان الهوية نكده هنغس يقال إلى هرتنا التعقيد شون دي الزوة تغزى مع مرغم مكنيس فلاس أفضل فلاس هنا ينهلان الهوية استيزار توسطني الهوية شون داد ازدار انتفر تاستان هو مغيدان تتير تكافر بما ناس أدينا توهارنين هرتن الدوتنين وهارنين هرتن تنسيارتين الهلان جانتني يضرق خلاص مرة هي دغ المعنى بما دغ المعنى من دغ سكلت ما شقر الهوية نسن هي دغ دغ الدول جرى بضان غير لأن هوية هي دغ مشان دغت اللي الهوية الوطنية بمعنى أدينا دغت اللي الهوية ناس تجمعت كل الوطن الواحد مثلا تجمع كال الجزائر مع كال ليبيا دغ استن هان كل تماشق هان تنارا بن هان تندغ إتنيات يتصلون دغ أساس نسيول دغ الهوية شيء أصلا كان المعنى وتسل الموضوع وسنتا وراسي فوكات أتنكو كل هلا ندون نتدغس ما فل كل تماش قرا كلام مدهن غرد تجند سنة دين كياد الدولي يضمغ إيكالن يضمغ الشعب هو كياد وانا سدين تورن لهوية بمعنى أدين تورن لك الفلسطينيين هني أنتنا جت السنة سيك اللي جت السنة وركول نرى الحدودن دوبين دكن إيكالن مدهن ميدي والنسان غرد دو بنادا ورتن الزينة دينت هولان كناسن هولان رغست باتنا الهوية دو كسنا الكاردن الباسبورت أنا دورت السين دهرة يض الصغير ودينت ورن لهوية ورن الوطن شون غاست مصر يا واسي ولا غنا تجرها الرأي لغا من الشغل فلسنا هولان هار نقلب هردنا النظر الرأي لغا مساشرت ورنا وبنيون ببليك تمويدان كالموينها عرفها من كالتماشى قوارها تكال النسن تنا ضاهان أدت انت الدنيا فلاس انتنا ضهان إيري ودرتنا ارتينا شريد غد إيري تندوسان عادش كنت ورنت جل المحاسبات أنا سوا دينتنا غدوسان يفوك انتنا ضهنا ورجن المحاسبات أنا سكونا ظلم هوية فلاسين كان ند الكاظن الجواز تند البطاقة الهوية الهرة يض اسنا كان يضرها غصفاتن هلان كان ضي تلني هنين كلك الورها غصفاتن وفلاس سن كنيس ورد السن الجيز
ورتنن هن وانتنا ذكاي هكني نقال ولا انتنا ذكاي هكني التاريخ دغكال ورا خلاص دي هذا غنتات للمسألة أصلا درا غلطا هولان غير إنه وهر تدين تورن للهوية ورتني لك على الدين تدوساني نهون إني نشكا دغا دهانن الدكان دغا كاليان سلوى رضاقي مناشلي أصير قواهي تنسري هكلت ما شقهاني نكال دغا جرهان ليبيا ولا الجزائر ولا نيجر ولا يكلموا هنغرد السودان تشاد بوركينا يكلموا هنغرد موريتانيا عادة ترى هولان دسبتني ما نسن راكالو نرهن أكن القيمة الدولة نرى دشن المرافق النصغر الوزارات النصغر الدقان النصغر أثبتنا الهوية نسن كرشن دا غل كاظن غرد فلا سل كاظن ما رق لنا دجاشن ورا الغالم غرد نس ورا التقبيل ورا لنا انعدام الهوية لانت اتفاقيات وقع ننجر الدول باسم المساهمة مشون دا حالة انعدام الهوية بمعنى الدقة مش غبيان دا الشغوب شون دا الغجر دا أطلقنا ولينا قال سني تمن وروينا الكاظن نكاليا هرتوها خطر هلا فلا العالم ويضن عادش دغا عندك نضيفو كانك نسدس النقطة تارغد نتغدر تانك رشن ايدنتيتي تنكالم وهن البطاقة الوطنية فلا لساها من دغا اوايت الجندغ السياسة اوايت الجندغ الانشطة دغا قالوا نهيهن هرت واهي ودغا كاسن فواسيم غارنا سي السيوضن هلن الهوية تنكل تماشى قرداس دوبينا النقل دغا قالوا دغرد هانت ميدي والنسل مغدن ترتنتو يا اكتغدا سي وضي مثلا دغا اشرت ورا نبان الاهتمام بالوثائق الوطنية يعني الهوية الوطنية هو البطاقة الشخصية شهادة الميلاد الكاظمية الجنسية دهرة شوندوين راهو السبب بكل تماشق مشاكل الجود نضاكل يعني شون راهني مثلا دغا نيجيريان دغا لانت دقان ورا البطايق دهرة الجود وردو بين دشنا إلكسيون وللانتخابات إجماع تناجين كتوا الزمان ينهمش 2004 ولا 2003 اللي أنت اللي تسترقنا تسفر تشاد مغنيجر باسكتوا قال إنشارة البي بي سي دغ الزمان وين بسبب أسنن دغ ولين الهوية سموكونين دغ لقلنا كالود فلن السودان ما غادي هدفلن يعني ما لقلنا كالود فلن صارت وهي هردها غير سبب مشاكل لما رضا خصومة الدولة شون تدشد الشريعة الدولة كي تقال دواد ما تقال الدين هرت نشغف مضرر هرت الصوهن هلان فلاس الدولة لا يتماسل غدول يضنين هلان لا الأشقاء لا يميدي وان لا هرتن الجوتنين سرهان غير جز راني داود الزمان ني داود تيتي تان العصر ورا سال 11 الوادي وسجل تجد شهادة الميلاد تكسدس البطاقة الهوية تستوني البطاقة الوطنية دغاك الواحد غير الناس ورجيد الإهمالية الأمر تغال أو يرقيسنا الوقت اللي رغستي تكسد يفوق أدن سجل الثقافة تنين رغت قل غدينة هلان أترنا أدق لندين تملاكن الوثائق الهوية تغد الوطنية تنسري هرت من ريفوك فلاس نركز هلان دغ الأنشطة دغ الزمان ويريد مالين فلاس أخشدن غاجين دغ الانتخابات دغ التعداد السكاني دهرتن الجوتني مسائل الجوتني هراشل دغ التعداد السكاني ان كنت ما شقدها ككل ورت وسن ورا تقديرات غاسة الجنبين انت اعتبرنا اقليات ورت لها يا خلاص مسغ الرسالة دورها نغاستو مسفلس ورا أخشد هذا السيدقين لكل حال شون دارين أبو خالد هكذا أمغاري دغت لما ديسو في دغ الشغل دغ الوقارة أصل الموضوع غير هالنقاش شجرين فلا سنة تتبقى جوت هدسنا انتانين دغ ديت كلا أمغار دا أشرت وأنا سدين تجوت نغيل إن الدغوات كده ناس كان يطوم عستية دغ المانس ورتعترف دولة الجزائر ولا ليبيا ولا نيجر ولا الدول دي هنا كان خلاص أن جواسنا دغ كلام ويدغ ورسلنا طرف مشون كلا توما استدوبتا تساهر تطبضاجر كالن فلاس وندوبت هو نزدري كالون دغ أردت وهي سانستي والسن يعني الهوية دغ دهرتن الجوتني انتو هرتن توماس دورتها كاليا ورترتي دغ بقعة جغرافية يتدغ مثلا الاتحاد الأوروبي دغ ودي غدين التهارة وهرن الهوية يتدغ أنا هزدارن الأصلية اللغوية ترشون دغن دغ التقاليد يضا كلا مشان وهرن الهوية الأوروبية بأسباب اقتصادية للمصالح مشتركة دهرتن الجوتني انتان ضطنو ينين كرشن يسموه يديش ريند الهوية تهيتين
أصلا كان يظل الهدف أسها كدينا تدغاك الواهن أردت فن الهوية نسن دغاك الونين دغس بتني ما نسن دغاك الونين دغاقل الصوهن دغاك الواهن أسي جوات اللي هوية هنا جماعة غرد قد تكون يسمى سلسلة انتاع عبارة مناسبات جندينة مهرجانات مغاسرة نقلن المهم، ولكن لا يعني الموضوع وهي التنزغ دا اعتراف انك سدول تندور تكل غالك هذا الناس ان التحرم ديما انك دا حقوق انك مدنيه وسياسيه تاويل شغارات يا صورت اللي بلت تحققت وتجهل الواقع الدولي. غس الموضوع وان الهويه في الحقيقه موضوع شائك هو اللي راكلت ما شقي له خلاص السبب ان صغير الناس الثقافه ترانا ان الاهمال النجليجي انهارت ادهينا اندبا شون دوار مبغى تجول وتسفات انهارت الجوتنين هرجل وقوا سرسنا الضرر شامشيس شماد والشارف ودوتيان ناس قلت شاري تجا ردة الفعل وردت نمكن هو لما قالت تراجل هارت داخ صار موضها يا صارت مودة أنت وين درستني لكن هو شلاسة أنك الثقافة التمدن التحضر كرشنا الوثائق الرسمية نتي لما الدولة قالوا هذا مداغ واضح ظهرت الناس الجوتنين يعني شوفوا يعني حتى من الطريف قهرت شون دلوق يعني تجور قا السياطة تجور دوار مقال قا شون دي هالوجوه السياسية راكلت ما شقرا الدولة من الدول تجروا إلى وثائق قا أتيت الدعوة يتم على جرواسة تورشح دتو اقترح لجنة وفد يكانيد الجيم عشان جرو تقاول إلى وثائق وإلى الباسبور وإلى همشي وثائق أولية لازم تنتلي زر تكسر الجواز ما حاجات شونتين ده السؤال المسؤول نسن هركوك الوقين تيضو لخرة شون ما هي النشاب ويضن سنجاس المسؤولي لغت السجرهن المسؤول دا غير هان هستجدي السكاد أسي جوار هكا اللغتاس باش كي هي تجدي السكاد ضغ الانتخابات يواركا للهوية وطنية للبطاقة شخصية للجنسية لدوا هرت واحد داغوري تتوني أنا أصنكي لغ هرت وين غين درا هي التاكية فو النقطة ترى سير جرو موضوع انتانا قاش لنا علاقة لإثباتنا الوجود نشغب ورا جرى قال الهوية جرى قال أسير هقلت ولا الإعلام اندرا هي الدز درا النقطة تناسي اللي واجب مقارن الزاين يوارن السياسي ونتماشق لها ككاليها فلا صارت من غرد السياسية تاني سانيا غرد ند الإعلام بالسياسي والسياسي انت إلى بعد النظر هجاس كنا أيوة الخارجية غالي ده هان غرد الجيش الشافعي إن شاء الله ده غاد التاوضم أما راهي إدنا السيول ده الموضوع وان الهوية همشي جانين الدول تيطقل تماشق واللي الهوية لازم أن نسمع مس الهوية المقصودة ده غاد قوارا الهوية المقصودة يا غردنا تبيضنا سلكل تماشق مثلا ودرنا ارتداك لنسا جانن كي ولي الهوية شن هويتك وهي يقصدن دساس ولي دكال ولي الهوية وطنية بمعنى ولي الوثائق من الدولة ترى ولي البطاقة الشخصية تهون الداش اللي انت اللي دي هرغاش اللي انت كير الدولة يتور تثبت دي معنك اوارد استقصادا مشان تاهي داغ النقطة أنت سيجباتتنا كي سهكدين ضراك الوهن دكرشن الوثائق الثبوتية أنا كالوان دغرد أقل مواطنين نسم دان تام جن يضال نسم فون تارين رغين الشغارات ويضنين هون راه سمندن النقطة تارق ولا ستكسر وتثبت النقطة ترى ولا استدبير التجرقة الكي مانك ولا تكنيد أو النقطة النقطة تان سناتت نكن دغ السياسة نقطة يضك كل تماشى قرد أن نتكون سانتري مغا نركز فللهوية الثقافية كل تماشى بمعنى الهوية تهناط جماعات غير ثقافية العادات التقاليد اللغة كتب بدهرتن شون وهي جماعنا نوهرت وهي هوية ثقافية تقال ورتقي الهوية وطنية أنا هنكاس قل تقالد وتماشق ودر ما نساس كيش ما دو تماشق ليد الحق نتكرش دلك دندغ نيجير تكرش تندغ بوركينا فاسو تكرش تندغ الجزائر مغليد الحق نتنقل الجردول تنين بدون وثائق سفر دي إجراءاتنا الخروج الدخول شون دانا كلاك الهرد ويا ضغط براسنا كان ضد نت إجهاد نين ورنا جري هرد العصر ودج شون ليس مقبول الموضوع سمك والنين ده أصلا كان نركزوا دغل الهوية الثقافية أنا بمعنى أصلا كان الهوية الثقافية هي تراك كالتماشق ندوب تار إنتاج هرة تخصص الشعب وان كالتماشق قد تكون مهرجانات قد تكون المطالبات بدراج اللغة على الدول تينها تصغر الناس شون داوين دغ المساهمة دغ المنطقة دغ ودق للتراث للثقافة الهرتن شون دونين دغ
أو هوية ثقافية يعني غاس ورتوير هرت النس